نواصلوا مالا l'exercice numéro 2 lequel il n'y a pas de questions. Je passe à l'exercice numéro 2. Ben, c'est un exercice important. Inch'Allah, نكونوا حاولنا فيه قبل الcorrection. Ben, شنو هي الفونكسيون نتاعنا؟ Alors, f de x égale à 2 plus sin px avec x appartient à l'intervalle fermé moins 1 demi, 1 demi. Premièrement, petit a, étudier les variations de f. Ah, qui veut prendre la parole? إلياس تكمل معنا؟ باهي مدام. باهي كمل معنا. نعملوا ديريفي نتاع الفونكسيون اف. نقولوا اللي هي ديريفابل ما هو هاي يسالش. ديريفابل. فوالا. مدام نعملوا لها ايتود ولا ما نعملوهاش؟ خاطر فيها في وسطها كومبوزي. لا ما يسالش. الفا فوا اكس هي سي اون كونستانت دونك مش مشكل. باش نقول اف est dérivable sur moins 1 demi 1 demi. خاطر pi fois x dérivable donc sinus pi fois x est dérivable sur moins 1 demi 1 demi. تحبوا نخدموها comme composé نخدموها راه يعني واضحة. on passe. Donc f est dérivable sur moins 1 demi 1 demi. Hein? Quel que soit x appartient à moins 1 demi 1 demi. F' de x égale à quoi? Cosinus pi cosinus pi x. Pi, voilà, la dérivée de 2 est 0. Sinus oméga x باش تعطينا oméga cosinus pi x. Voilà, donc pi cosinus pi x. بعد ما نحسبوا الديريفي شنو نعملوا؟ سين نشوفوها سانول ولا لا باش نجموا نطلعوا السيني جوستومون. دونك باش نحطوها ايغال à 0 باش تعطينا pi cos pi x égale à 0 وهذه تعطينا cos pi x égale à 0. وقتاش الكوسينوس سانول كي يبدا لونجل قداش؟ بي سور 2 moins بي سور 2. بي سور 2 بلس كابي في الحقيقة هكا ولا؟ بي سور 2 بلس كابي ناخذوا لونسومبل كامل. باهي on peut simplifier توا par pi. عندي je peux simplifier par pi و pi en facteur هذه تتنحى باش تقعد لنا x égale 1 demi plus k. باهي ما ننساوش احنا اللي الاكس نتاعنا appartient للانترفال moins 1 demi 1 demi. معناها عندي ظهر لي كان دو فالور pour k égale à 0 باش نلقى 1 demi اللي هي fait partie de l'intervalle و pour k égale à 1 impossible خاطر فوت ديجا 1 plus 1 demi باش نخرج من الانترفال. دونك شنو نوخر باش ناخذ pour k égale à moins 1 باش تجيني moins 1 demi اللي هي زاده موجوده في الانترفال. دونك لي دو سوليسيون هما 1 demi و x égale à moins 1 demi. Voilà. Donc, باش نعملوا التابلو دو فارياسيون تاعنا. عندنا الاف بريم وعندنا الاف. alors الاكس من moins 1 demi لل 1 demi وعندنا لهنا السوليسيون نتاع الاف بريم ولهنا السوليسيون زاده كيف نتاع الاف بريم وهذه الاف. alors نشوفوا السيني توا لهنا ردوا بالنا بشويه. عندي الاكس موجوده entre regardez عندنا x بين le moins 1 demi وال 1 demi. احنا لونجل اللي في وسط الفونكسيون تاعنا هو بي اكس. شفتوه لونجل بي اكس مش اكس. دونك لازمني نضرب فوا بي باش تولي لي بي اكس entre moins pi sur 2 et pi sur 2. donc لهنا on est dans cette partie dans ce demi-cercle. mais هذه moins pi sur 2 وهذه pi sur 2. d'accord. cosinus positif. donc le cosinus في البارتي هذه هو لهنا il est positif. d'accord. واحنا شنو عندنا الاف بريم بالضبط هي كوسينوس فوا بي donc بطبيعتها بوزيتيف. donc le signe il est positif et par suite الاف نتاعنا هي croissante. نحسبوا les images. alors f de moins 1 demi نجي في الفونكسيون ونعوض الاكس بالموان 1 demi donc تولي لي سينوس moins pi sur 2 سينوس moins pi sur 2 باش تعطينا moins 1 و moins 1 plus 2 باش تعطينا 1. voilà donc je نحط لهنا 1. l'image de 1 demi توا كيف راهي الاكس 1 demi. donc شفتوا لهنا الاكس 1 demi كي نضربها فوا بي تولي لي بي سور 2 وسينوس بي سور 2 باش تعطينا 1 و 1 plus 2 باش تعطينا 3. donc l'image de 1 demi هي 3. d'accord. il y a pas de question لهنا. نشوفوا شكون عنده سؤال ساعة. إكرام بن حمزة. هاي شنو سؤالك؟ مدام كيفاش نخدموها؟ عسلامة مدام. عسلامة مرحبا.
كيفاش نخدموها بالكومبوزي؟ باهي نعاودو نخدموها بالكومبوزي. الوغ نرجع لهنا في الكيستيون الاولى باش نبين لا ديريفابيليتي. الوغ ناخذ الفونكسيون اللي في وسط هي الاف دو اكس، نحطوها ريمارك. الاف دو اكس نتاعنا هي 2 بلس سين بي اكس. دونك اللي في وسط السينوس حاجه بخلاف الاكس نجم نعتبرها ككومبوزي راه. دونك احنا في وسط السينوس عندنا بي اكس، هذيك عباره دونك الاو باش ناخذها. La fonction qui a x associe px, c'est une fonction linéaire, donc أمورها واضحة. Dérivable sur toute R, en particulier sur l'intervalle moins 1,5, 1,5 اللي نخدموا فيه. D'accord? بعد ما نبينوا الفونكسيون هيك dérivable نحسبوا l'image de cet intervalle. خاطر باش نحكيو على الديريفابيليتي نتاع السينوس على l'image de cet intervalle. Donc نحضروا l'image de l'intervalle باش ما نغلطوش. نجموا نعملوها مونتالمون، مثال نكتبوها. Alors, شنو هي l'image de l'intervalle هذايا par la fonction pi fois x. Donc واضحة، moins pi sur 2 ما هي croissante، هي pi fois x linéaire، ال a نتاعها positif، donc elle est croissante. a fois x qui تبدا ال a positif droite croissante. Donc باش نعوض ال x بال moins 1,5 عبارة معناها u de moins 1,5 u de 1,5. نفس النظام نتاع لي بورن. Alors u de moins 1,5 باش تعطينا moins pi sur 2 وال u de 1,5 pi sur 2. توا باش نجي للبوان الثالثة. شوفوا ها نقمروهم 3 بوان. الديريفابيليتي نتاع الفونكسيون الداخلانية، l'image de l'intervalle، وتوا الديريفابيليتي نتاع السينوس. La fonction qui a x associe sin x, dérivable sur toute R, en particulier sur moins pi sur 2, pi sur 2. Voilà donc les 3 points هذو من نجمو نقولوا plus 2 بالطبيعة c'est une constante هذيك dérivable. Donc باش نقولوا f est dérivable sur moins 1,5 1,5. واضحة توا إكرام؟ واضحة، ميرسي مدام. هايك ديتايي. دونك لا ديريفابيليتي دو لا كومبوزي متكونة من 3 بوان مهمين. ديريفابيليتي نتاع الفونكسيون الداخلانية اللي نسميوها U مثلا ولا في ولا، ومن بعد تحسب ليماج دو الانترفال نتاعها، ومن بعد تخدم الديريفابيليتي نتاع الفونكسيون هذه في ليماج سور ليماج دو الانترفال بور ديدوير الفونكسيون كلها ديريفابل. ما نجموش مدام ديريكتومون، سامحني، كيفاش ديريكتومون؟ ما نجموش ديريكتومون نكتبوا الديريفي معناتها من غير ما نقولوا لي ديريفابل سور. لا انا هاني حطيتها لهنا ديريكت خاطر هي معناها الفا فوا اكس. الفا فوا اكس ما تخوفش كي تبدا الاكس مضروبه في كونستانت. انا لهنا ريت حطيت اف ديريفابل سور موان 1,5 ديريكتومون راه، وحسبت الاف بريم دو اكس. داكور؟ خاطر لو كان قال لك، لو كان جاتك كيستيون قالت لك جوستيفيي لا ديريفابيليتي دو اف سور موان 1,5 دونك سي اون كيستيون عليها نوت. يلزمك تخدم الريمارك هذه، يلزمك تخدم لا جوستيفيكاسيون، وقتها يلزمك تو دوا جوستيفيي. D'accord. Merci beaucoup, Madame Rice. De rien. باهي نواصلوا مالا. دونك تابلو دو فارياسيون كملناه، نتعدى البوتي بي. بوتي بي شكون يحب ياخذ البارول على البوان دانفليكسيون هذيا؟ نرجعوا لعبد الله. يا عبد الله، يا عبد الله، ياك حليت لك الميكرو. يا عبد الله. عبد الله ماهوش لاهي ظهر لي. عبد الله ماهوش اتونتيف. بلقيس، يا بلقيس لحظة نرجع خاطر هاي بلقيس. Point d'inflexion. Montrer que F admet un point d'inflexion. باش نعملوها بالاف سيغون نورمالمون. Donc je نقولوا F prime est dérivable sur moins 1,5 1,5. ou quel que soit x appartient à moins 1,5 1,5 f seconde de x. قول لي قداش الاف seconde. هاي الاف بريم عندك لهنا. وين الاف بريم نتاعنا؟ هذه هي الاف بريم. هاي نحسبوا الديريفي نتاعها. شنو تعطينا؟ تعطينا موان سينوس بي اكس. ومع البي اللي عندنا ديجا شنو تولي لنا؟ موان بي سينوس بي اكس. اي والبي اللي خرجتها من السينوس عندك دو بي راه. عندك البي هذيا بي او كاري. فوالا موان بي او كاري
sin pi fois x. باهي حسبنا الاف سكوند ومن بعد كيفاش نكملوا باش نعملوا البوان دانفليكسيون؟ نشوف السيني نتاعها وين تسانيلي وين تسانيلي بعد نشوف On السيني. s'annule tout d'abord. Hein. Donc, je نحطوها هذه égale à 0. Ben, moins pi au carré différent de 0, معناها باش تعطينا sin pi x égale à 0. وقتاش السينوس égale à 0 كي يبدا l'angle égale à quoi؟ كي يبدا l'angle égale à 0 ولا pi ولا 2 pi ولا 3 pi. Donc, l'ensemble الكل هو k pi avec k entier relatif. Ben, je peux simplifier par pi ou pi. خاطر ديما on cherche x احنا تعطينا x égale à k. Or, x متاعنا ديما نذكر في l'intervalle moins 1,5 le seul entier relatif qui appartient à cet intervalle شنو هو 0. هو 0. Voilà, donc x égale à 0. Donc لقينا الf seconde s'annule en 0. مازلنا on n'est pas sûr اللي هي point d'inflexion كان ما نشوفوا est-ce qu'elle change de signe ou non. Donc لازمني نشوف le signe de f seconde تاو. f seconde عندها 2 signes على 2 intervalles. Voilà. كيفاش نعرفوا السيني دونك نتاع الاف سكوند؟ سينوس من moins 1,5 تكون باهي تحبوش نخدموا السيني هنا هو رابيل راهو هذايا مهم على لي فونكسيون تريغونوميتريك. باهي لحظه واحده بويسكو هي ما عنديش سينوس اكس انا في الحقيقه عندي سينوس بي اكس. دونك خلينا نخدموها بشويه بشويه. نحضر الساعه لونجل بي اكس اللي يهمني فينا انترفال باش نجم نستنتج السيني نتاع الاف سكوند. باهي الوغ كي تبدا الاكس entre moins 1,5 ou 0. Le pi fois x تولي entre quoi et quoi؟ باش نضرب fois pi l'intervalle الأول هذا توا اللي نخدم فيه. باش تولي لنا moins pi sur 2 ou 0. باهي السينوس في moins pi sur 2 0 شبيه؟ هو moins pi sur 2 0 le dernier quart négatif. mais ما ننساوش اللي الاف سكوند ديجا مضروبه في الموان هي ديجا السينوس نيجاتيف ونزيدو نضربوه في الموان بي او كاري باش تولي لنا بوزيتيف. نيجاتيف ونيجاتيف بوزيتيف. باهي توا نتعداو للانترفال الثاني. هذه هي السوليسيون بالطبيعه. كي تبدا الاكس انكادري اونتر 0 و 1,5. حتى السيني نتاع بي اكس مش سينوس بي اكس حطيتها بوزيتيف. لا باردون اي هذه ال جوست لهنا نحطوا البوزيتيف. البي اكس هذه باش تولي لي موان بي سور 2 كي تاخذ الاكس موان 1,5 بي اكس تولي موان بي سور 2. دونك entre موان بي سور 2 et 0 لو سينوس il est négatif وضربناه في السيني موان ولا بوزيتيف. واضح هكاكا؟ باهي وتوا كي تبدا الاكس 1,5 البي اكس قداش تعطينا؟ بي سور 2. دونك في 0 بي سور 2 لو بروميير كار نتاع السيركل تريغونوميتريك نتاعنا لو سينوس il est positif. Alors sinus positif ونزيدو نضربوه في السيني موان هذيا نتاع الموان بي او كاري باش يولي لنا نيجاتيف. انسي دونك شنو لقينا؟ دونك شنو باش نقولوا توا الكونكلوزيون نتاعنا؟ اف سكوند s'annule اي en 0,2 échange de signe. باهي l'image du point 0 شنيا؟ 2 je crois. Mais خليها s'annule en 0 ميساج طون بعد نحطوها البوان اي 0,2 هي. باهي en changeant échange des signes. Voilà. Le signe. Alors le point A نسميه A de coordonnées 0,2 est un point d'inflexion. Voilà. Donc جاوبنا على الكيستيون بينا لي الكورب عندها un point d'inflexion que l'on précisera. هاي باهي نواصلوا deuxième question petit a. Montrer que F réalise une bijection de moins 1,5 sur un intervalle J que l'on précisera. باهي حد آخر يجاوبنا على الكيستيون هذه. ديجا أنت قبليك جاوبت عليها بالقيس. هاي مدام وي مدام ديجا أنت راهو بكري كي جيت أنا في جوب أنت مسكرت لي الميكرو. شكونك أنت؟ باهي سامحني. عبد الله. لا عبد الله ماني حليت لك الميكرو ما قعدت نستنى فيك. ليه مدام ما تحليش الميكرو؟ ما انا تو كيفاش تحل؟ خاطر تحل انا خاطر ما زدتش حليته.
توا نلقاه هاي محلول لكن زي لقات حل. باهي مش مشكلة يا عبد الله. هاي جاوبني. هاي question سهلة. Deuxièmement, petit a. Montrer qu'elle réalise une bijection. مادام عندنا ال F est strictement croissante Mhm. et continue, donc elle réalise une bijection de moins 1,5 1,5 sur F de moins 1,5 1,5 اللي هو 1,3. Voilà. صحيت. شقد معنا في الكيستيون اللي من بعد زاد خاطر ساهلة هذه. Donc F réalise une bijection de sur ديما نحط l'intervalle de départ sur l'intervalle image اللي هو قاش لقيناه احنا 1,3. 1,3. Voilà. B. On désigne par f-1 la fonction réciproque de f déterminée f-1 de 2. مادام on pose F de X هذيك اللي عطاهنا إيجال A واللي هي اللي هنا إيجال 2. f معناها باش تحط f-1 de 2 égale à a. ها هيك. باهي هذه شنو تعطينا سينيفي كوا؟ يعني نرجعوا F للاف de احنا. F de A إيجال 2. صحيت يعني f de a égale 2. باهي نزيد نفسر. ما هي الكومبوز الريسيبروك نتاع الاف موان 1 هي f. كي ندخل من هنا f ومن هنا f الاف والاف موان 1 f رون f موان 1 ينحيوا بعضهم f رون f موان 1 de 2 égale 2. داكور دونك تقعد 2 وحدها ومن هنا الاف دو a معناها هاتوا نكتبوها سو فورم دون ريمارك. تبدا عندي مثلا f دو x égale y. ندخل اي فونكسيون مثلا g رون f de x égale g de y. دخلت الفونكسيون g عزوز مش شرطين. داكور لهنا en particulier كي تبدا g هي f moins 1 تولي لي f moins 1 rend f de x égale à f moins 1 de y. والf moins 1 rend f ينحيوا بعضهم خاطر سي l'identité. Ce sont deux fonctions réciproques. تقعد لي x égale à f moins 1 de y. Donc ديما من f moins 1 de 2 égale à a ندخل الf باش نلقى f de a égale à 2. تكمل لي ومن بعد مادام تحط 2 plus sinus بي A. باش نعوضوا الاف بطبيعه بالاكسبرسيون نتاعها. اي عندي 2 و 2 نجم نحيها. شنو تقعد لي؟ sinus بي A إيجال 0. ما اش معناها؟ شنو هو لونغل مالا لي سينوس نتاعو نول؟ بي ا ايجال كابي. باهي معناها الأ قداش فينالمون؟ الأ باش تعطينا كا. وعندنا نحن في الانترفال هذايا اوبليغاتوارمون الأ ما تنجم تكون كان لو سول انتي ريلاتيف دون سات انترفال هو الزيرو. فوالا باهي صحيت. معناها فينالمون شنو لقينا؟ لقينا اف موان 1 دو 2 ايجال 0. باهي هذه باش نحطوها اونكادري مادام سالونا عليها سو بو من بعد باش نستحقوها نخليوها كيكا قدامنا. باهي بوتي سي. شكون ينجم يكمل معانا البوتي سي؟ عبد الله دونك سي بون. مالك يا مالك. عسلامة مدام. عسلامة مرحبا. هاي بوتي سي. ناخذ لي الاف ديريفابل على الاف موان 1 دو 1 3. صحيت. دونك عندي دو كيستيون في البوتي سي. نبين لي الاف موان 1 ديريفابل سور 1 3 اوفير ومن بعد نحسب لها ديريفي نتاعها. التيوريم اللي كنا نقولوا فيه باش نقول اف شبيها ديريفابل سور شنو؟ شوف الانترفال هنا عطاهولي اوفير اللي هو شنو؟ موان 1 دومي 1 دومي. الاف ديريفابل على موان 1 دومي 1 دومي. اي وشنو اخر لازم نقول؟ وللاف بريم دي اكس ديفيرون دو زيرو. باهي quel que soit x appartient à cet intervalle. Alors f moins 1 est dérivable sur moins 1 demi 1 demi. لا f moins 1 1 3 و quel que soit x appartient à 1 3. هاي كيفاش نحسبوا الاف moins 1 بريم تو؟ هي 1 sur f prime de f moins 1 de x.
f prime de f moins 1 de x اللي هي f prime de نجم نحطها y. مادام Y. لهنا وظفت في الاف موان 1 وظفت الفاريابل x، في الاف بريم نوظف الفاريابل y. باهي شنو تعطينا هي؟ مش عطيناها احنا الاف بريم قبيليكا 1 sur f prime de y. ها هي الاف قدامنا، الديريفي نتاعها شنو عطاتنا قبيليك؟ بي كوسينوس بي اكس. كوسينوس ما عادش اكس عاد، كوسينوس بي y. باهي هذه ماهيش اكسبرسيون، ما نجمش نخليها هكا، ماهيش اون فونكسيون دو اكس، دونك يلزمني نخدمها، يلزمني نكتب الاف موان 1 بريم اون فونكسيون دو اكس. دونك باش نقولوا لهنا؟ خلينا نحضروها هذه اون فونكسيون دو اكس. شنو عندنا احنا؟ عندنا الاف دو y هي اكس، ما قلنا الاي عطيناها للاف خاطر الاكس خذتها الاف موان 1. باهي دونك اف دو y ايكال اكس، بالطبيعه ما ننساوش دونك الاي ولات في الانترفال موان 1 دومي 1 دومي. دونك مادام حطيت الاي على الاف، دونك الاي تنتمي للدومين نتاع الاف اللي هو موان 1 دومي 1 دومي. دونك نعوضوا شنو هي الاف دو y؟ 2 بلس سينوس بي y ايكالا اكس. ها نحاولوا بشويه بشويه، احنا توا خلي ساعه باش ما نبداوش ضايعين، مهمتنا نحب نعوض الكوس بي اي هذه اون فونكسيون دو اكس. راه ما يلزمنيش لهنا اكس ولا هنا اي. باهي نواصلوا معنا، نحب نوصل للكوس انا توا. خلينا نوصلوا الساعه للسين، سين بي اي ايكال اكس موان 2. اي ومن بعد نتعدل الكاري. نجم تعمل الكاري غادي. اي هذاك شنو يلزمنا نعملوا اكزاكتومون، نتعدل الكاري. دونك سين كاري بي اي هي اكس موان 2 او كاري، خاطر الغولاسيون اللي تربط الكوس بالسين هي الكاري. دونك مادام لقيت سين كاري بي اي باش نعوضها سين كاري بي اي هي 1 موان كوسينوس بي اي. فوالا، ونخرجوا دونك توا الكوس كاري بي اي هو 1 موان اكس موان 2 او كاري. داكور، نتعدل الكوس توا من كوس بي اي. نورمالمون عندي دو فالور، راه نورمالمون باش نقول لا راسين او موان لا راسين. اما بويسكو علاش خذيت هذه كهو، مش لازم نقعد نكتبها او موان ومن بعد نقول امبوسيبل، باش نفسر وكهو. كار الاي نتاعنا ما هي ابارتيان للموان 1 دومي 1 دومي، معناها البي اي ابارتيان للموان بي سور 2 بي سور 2. دونك لو كوسينوس في الموان بي سور 2 بي سور 2 بوزيتيف. ها هو الكوسينوس لهنا هذايا بوزيتيف. داكور، دونك هذاك علاش خديت الفالور هذيا تاع الكوس، خديتها لا راسين كاري مش موان لا راسين. توا باش نرجع للاكسبرسيون تاع الاف موان 1 بريم ونعوض الكوس بي اي بالغولاسيون فونكسيون دو اكس. حيت فوالا دونك شو لينا ainsi f moins 1 le taux prime de x égale à 1 sur pi fois la racine de 1 moins x moins 2 au carré. Voilà, هذيك ال f moins 1 prime اللي حبونا نوصلوا لها. هايكا نفس الريزولتا وصلنا لها لهنا. باهي نعطيو البارول لحد آخر يكمل معنا troisième question. توا شكون اللي كنت تحكي معنا؟ ملاك نورمالمون. ما نضيعوش الوقت، نحاولوا ما يسالش عنا نشاركوا مع بعضنا. مادام تنجم تعاودها لنا السؤال الاول على خاطر ما فهمتوش، ما قريناهوش جمله في الكلاس الفونكسيون ريسبروك على ذاك نحاول فيه وحدي في الدار ما فهمتهاش اللي كنت نخدم فيها والله. شنو السؤال الاول؟ مش السؤال الاول، الكيستيون اللي كنت تخدم فيه توا الاف موان 1 معناها بريم. اي شكون انت ساعه؟ شو اسمك؟ ريمال. ريمال. باهي خليت الميكرو محلول انا. داكور باهي ريمال. بربي الاخرين نسكروا لي ميكرو نتاعنا اللي حليت لكم الميكرو باش ما يبداش فما حس. هي هو سي ان تيوريم يا ريمال باش تبين الاف موان ديريفابل. مش قارينه. باهي نعاود لك فيت في باش تبين اللي الاف موان 1 ديريفابل عندك دو كونديسيون. يلزمك تقول اللي الاف ديريفابل سور الدومين نتاعها، ويلزمك تقول اللي اف بريم دو اكس نو سانول با سور لو دومين.
اللي تخدم فيه باش تنجم تقول اف موان 1 اي ديريفابل على الدومين نتاعها اللي هو ليماج دو موان 1 دومي ان دومي. اف موان 1 ديما لو كان انت عندك اف ديفيني من الاي للاف دو اي، هذه اف. الاف موان 1 هي العكس، الريسيبروك بلوتو. الاف موان 1 تولي ديفيني من الاف دو اي، تخرج من الاف دو اي دون اي. داكوغ؟ دونك تحكي على الديريفابيليتي نتاع الاف على الاي باش تستنتج الديريفابيليتي نتاع الاف موان 1 على الاف دو اي، ولا على انترفال مش بالضبط اف دو اي، ان انترفال انكلو دون اف دو اي كيما لهنا. اون فوا بينت الديريفابيليتي نتاع الاف موان 1 بالطبيعه باش نحسبوا الاف موان 1 بريم. مادام ديريفابل سي امبورطون، سي انتريسون دو كالكولي اف موان 1 بريم دو اكس. التيوريم شنو يقول؟ يقول لي اف موان 1 بريم دو اكس هي 1 سور اف بريم دو اف موان 1 دو اكس، والاف موان 1 دو اكس هي الاي، معناها 1 سور اف بريم دو اي. معناها احنا شنو عندنا اف دو اكس ايجال اي، معناها اكس ايجال اف موان 1 دو اي. داكوغ؟ والا اف دو اي لو كان باش نحط لهنا اف دو اي ايجال اكس، احنا ناخذ الفاريابل اللي نحبوا عليها، المفيد ما نغلطوش في الانترفال. كان باش ناخذ اف دو اي ايجال اكس، معناها باش تولي لي الاي هي اف موان 1 دو اكس. دونك هذاك علاش انا عوضت الاي بالاف موان 1 دو اكس. باهي عوضنا الاف بريم دو اي دونك بالريزولتا اللي لقيناها اللي هي بي كوس بي اي. ما نجمش نخلي الفونكسيون ديريفي بالاكس ونلقى ريزولتا اون فونكسيون دو اي. دونك حاولنا الكوس بي اي نكتبوها اون فونكسيون دو اكس. كيفاش باش نحاولوا؟ باش نرجع للاف اوبليغاتوارمون، يلزمني نرجع للاف خاطر انا ما عنديش ليكسبرسيون اكسبليسيت نتاع الاف موان 1 باش نخدم بالاف اوبليغاتوارمون. دونك عندي اف دو اي ايجال اكس، ديما نحط الانترفال قدامي اللي نخدم به باش من بعديك في الشوا نتاع لي سوليسيون ما نغلطش. باهي عوضت الاف دو اي بالاكسبرسيون نتاعها. دونك شنو هي الريلاسيون ملي من السينوس باش تهزني للكوسينوس؟ تعديت للكاري، خديت الكاري والكاري عوضته بالان موان كوس كاري، واستنتجت فينالمون الكوس كاري بي اي، وقلت لي الكوسينوس بوزيتيف خاطر اوني دون لو بروميي كار دو سيركل حسب الانترفال اللي نتاعنا، اوني دون سيت بارتي بلوتو دومي سيركل هذه الكوس بوزيتيف. هذاك علاش خديت كان ليكسبرسيون هذيا، ما خديتش الموان لا راسين. فوالا دونك رجعنا دونك عوضت الكوس بي اي بالريزولتا اللي لقيتها، ولقيت فينالمون اف موان 1 بريم اون فونكسيون دو اكس. باهي انت قلت لي ريمال بديتوا فيه الكور ولا ما بديتوش فيه بالكل؟ جملة خاطر احنا البروف نتاعنا تكسرت على ذاك ما كملناش الكور، اخر حاجة وصلنا لبوان ريفليكسيون. داكوغ. باهي دونك تتعب شوية معانا، نحاول ما يسالش، حاول تبع. نحاول، لازمني نعاود نقرا الكور وحدي. ميرسي عايش. عايشك de rien. Ben, je passe à la troisième question. On pose pour tout x appartient à 1, 3, g de x égale f-1 de 4 moins x plus f-1 de x. Alors, troisième question. g de x متاعنا f-1, 4 moins x plus f-1 de x. Montrez que g est dérivable sur l'intervalle ouvert 1, 3 et que g' de x égale à 0. دونك لهنا باش نبين جي ديريفابل عندي اف موان 1 وعندي كومبوزي حاجه بخلاف الاكس في وسطها، في وسط الفونكسيون راهي كومبوزي 4 موان اكس. دونك فما شويه ريداكسيون لهنا باش نبين لا ديريفابيليتي. كي فو بروندر لا بارول؟ ما يسالش. شكون؟ عبد الله. شكون معايا؟ نرجعوا لعبد الله. باهي تفضل. يلزم تبين مادام الكاتر موان اكس ديريفابل سور 1 3 نسميوها هذه او. اي ديريفابل سور 1 3 اوفير كيما هما طلبوا منا. ومن بعد مادام تعمل ليماج نتاع الانترفال 1 3 بار لا فونكسيون او. صحيت. La fonction 4 moins x, c'est une fonction affine. Le coefficient directeur نتاع الدروات نتاعها يعني البونت يعني ال a هي moins 1 puisque le a négatif, donc la fonction elle est décroissante. D'accord? Madame est décroissante, donc je peux تطلع l'image de l'intervalle بتبيعها continu زادة. مادام مش نعملوا الديريفي نتاع ال 4 moins x باش نشوفوها جوست باش نعرفوا الانترفال يتقلب ولا لا. باهي مثالش هي صحيحه باش تعمل الديريفي نتاعها ما باش تعطيك موان 1 واضحه. اي باهي باش نحط لك او بريم دو اكس ايغال موان 1 نيجاتيف معناها الاو ستريكتومون ديكروسونت.
انا شنو قلتها باش نكتبها غومارك خاطر احنا توا حاجات سامبل كيما هكا نجمو نخدموهم ديريكت. توا لا فونكسيون كي اكس اسوسي ا فوا اكس بلس بي كي تبدا فونكسيون ما يصيرش حتى من غير ديريفي تقول له نيجاتيف ديكروسونت وتحط ليماج دو الانترفال نتاعك. كي تبدا فونكسيون افين si a est positif alors la fonction y égale à ax plus b est strictement croissante. Si a est négatif هذه strictement décroissante. D'accord? Sinon, quand حطينا dérivée égale à moins 1 décroissant donc باش نعملوا لهنا منا limite خاطر ouvert limite وين؟ في 3 بلس زيد ثبت في 3 mois في 3 mois 3 mois de u de x والليميت في ال 1 بلس في ال u de x. صحيت. شنو يطلع دونك الانترفال؟ دونك عبارة u de 3 هي كونتينيو ديفيني فوالا 1 وفي ال 1 3 هاك رجع نفسه. باهي ومن بعد البوان الأخرى عندك مادام باش تعمل تبينها على الكونتينيو معناها الاف موان 1 كونتينيو على ليماج دو الانترفال. علاش كونتينيو؟ احنا نخدموا في الديريفابيليتي. ديريفابل يا ربي ديريفابل. ما يصيرش اف موان 1 est dérivable sur 1 3 حكينا فيها اف موان 1 est dérivable sur 1 3 من قبيليك هكا ولا هاي الكيستيون هذه اف موان 1 est dérivable sur 1 3 alors هذه زاد اف موان 1 ما غير ما نعاود نذكرها هاني كتبتها لهنا اف موان 1 est dérivable sur 1 3 donc directement alors g est dérivable. Voilà, dérivable sur 1 3 donc شويه rédaction لهنا مهمه. voilà le résultat نتاعنا. اي ما انا مادام يجي ديريفابل نجمو نحسبوا جي بريم نتاعها نكملوا. quel que soit x appartient à 1 3 g prime de x alors la composée un petit rappel madame هي u prime de x g prime de u de x. صحيت. donc f rangé le tout prime de x هي g prime de x fois f prime de g de x. voilà. alors نرجعوا من توا نعوضوا. ها هي الفونكسيون قدامنا باش تولي لك موان 1 موان 1 ديريفي نتاع ال 4 موان x هي موان 1 فوا f موان 1 de 4 موان x fois f moins 1 le tout prime de 4 moins x plus f moins 1 le tout prime de x. باهي خلينا نشوفوا فما شكون عندهم دي كيستيون ساعة ما نبداوش نخدموا وحدنا. غاية غاية عندك سؤال؟ غاية باهي آية بالظاهر نو ما عندكش سؤال خاطر حاطين دي بوان دانتروغاسيون دونك هذاك علاش نسأل. درة ما نحيوهم اللي دي بوان دانتروغاسيون علاش حاطينهم؟ الياس باهي بربي لحظة خاطر برشا يذيعوا لي الاسامي. وينو الياس تو؟ باهي هذو ما عطيتهم البارول وما ils n'ont pas des questions. باهي الياس هاي الياس كان عندك انا هاني حليت لك الميكرو كان عندك سؤال تكلم. عندك حاجة مش واضحة الياس؟ لا سي بون مدام. ما انا خاطر هز يدك. ندوري خليتها محفوظة من بكري. باهي ميسالش نحيها باش انا ما نغلطش. نور الشلي عندك سؤال نور؟ عسلامة مدام. عسلامة مرحبا يا نور. عندك قبيلي في سؤال أول ولا واضح؟ لا واضح ما قبيلي في أول سيونس خاطر خلطت مخر جوست قلت لك طلع لي باش نصور الكوريكسيون كا. باهي ميسالش تو نبعثيك البي دي اف الكل تلقاوه راهم تاع ادخلوا على الباج نتاع ستيفي ولا بون اتصلوا بيهم تو تلقاو البي دي اف الكل موجود. تو نبعثه لكم البي دي اف الكل يبقى عندكم يقعد عندكم. ميم لونجسترمون راهو تلقاوه حتى على اليوتيوب نتاع الباج نتاع ستيفي. باهي زينب عندك سؤال؟ زينب كيف نو باهي ما نعرفش علاش تحطوا في دي بوان دانتروغاسيون. نرجع لك عبد الله نخدموا.
باهي مادام نرجعوا انت مادام تعوض لموان 1 فوا اف موان 1 بريم تولي لك موان 1 سور بي موان 1 سور بي راسين دو 1 موان 4 موان x موان 2 لو تو او كاري. صحيت تري بيان. نمشيو هنا بشويه بشويه. دونك كما قال عبد الله باش نحط ايغال، باش نجي لل4 موان زيكس هذيا ونعوضها في الاكس لهنا. ما هذه الاف بريم نتاعنا، هذه الاف بريم راه. دونك انا لهنا مش الاف بريم، الاف موان 1 بريم. دونك لهنا عندي اف موان 1 بريم دو 4 موان زيكس، ما عنديش اف موان 1 بريم دو اكس. دونك باش نعوض الاكس هذه بال4 موان زيكس، اي بار سويت الاكس هذه زاده بال4 موان زيكس. دونك شو لنا موان 1 sur pi racine carrée de 1 moins 4 moins x هذيك كلها الاكس اللي عوضتها، وعندي موان 2. اي ميساج خلينا نمشيو بشويه بشويه باش نفهموا الكل. بلس والاف موان 1 بريم باش نكتبها كما هي بالضبط، pi racine de 1 moins x moins 2 au carré égale ب moins 1 sur pi. alors شنو هي السامبليفيكاسيون توا اللي باش تقولنا عليها عبد الله؟ x موان 2 مدام باش توليك x موان 2 او كاري. صحيت، خاطر 4 موان 2 باش تعطيني 2. نورمالمون باش نلقى 2 موان x au carré، و 2 موان x au carré هي نفسها x موان 2 au carré. ماكم تعرفوا دو ريال اوبوزي اون لو ميم كاري بالطبيعه. موان x au carré هي نفسها، هاي موان x au carré هي كيف هي x au carré. فوالا. وبلس هذه. دونك شفتوا لقينا دو كونتيتي اوبوزي، قداش منها تولي ايغال 0. فوالا ايغال 0. كي تبدا جي بريم دو اكس ايغال 0، شنو نجمو نستنتجوا على الجي؟ هذه هي الكيستيون اللي كنت نسألك عليه مادام كي خدمت انا السيري قعدت حطيت عليه بوان دانتوريغاسيون باش نسألك عليها. باهي انت قريتوا البريميتيف ولا ما قريتوش؟ مازلنا دوب ما بدينا به في الكلاس مادام يعني. باهي مش مشكل حتى كان ما نقراو الشابيتر البريميتيف هذه نجمو نجاوبوا عليها، خاطر جي بريم يعني دو اكس كونستانت مادام. ولا ايفيدونت على الاخر. الوغ جي دو اكس ايغال ا اون كونستانت. نعرفوا احنا الحاجه الوحيده اللي الديريفي نتاعها زيرو هي الكونستانت. لا ديريفي دون كونستانت باش تعطينا زيرو. داكور. دونك باهي خلينا نقراو الساعه الكيستيون بوتي بي. قالوا لنا on déduire que pour tout x appartient à 3 f moins 1 de 4 moins x égale moins f moins 1 de x. معناها لو كان نرجع نثبت في الجي وقتاش ال f moins 1 de 4 moins x égale moins f moins 1 de x. كي تبدا جي دو x قداش؟ إيجال 0. إيجال 0. كي تبدا جي دو x إيجال 0. فوالا. معناها عباره لهنا عباره فما اون بيتيت كيستيون هكا مخبيه شويه، نحب نبين اللي جي دو x تو دابور إيجال 0. معناها هذه الكل هالاكسبرسيون هذه الكل باش تطلع لا فونكسيون نول فينالمون. كيفاش نطلع جي دو x إيجال 0؟ احنا وصلنا لجي دو x إيجال كونستانت، كيفاش نطلع توا الكونستانت هذه 0؟ احنا فهمناها توا باش تطلع 0، اما كيفاش نخدموها؟ ما هي كيل كو سوا x appartient à 1 3 جي دو x إيجال une constante. معناها ناخذ اي x ساهل الكالكول نتاع ليماج نتاعها باش نطلع بها الكونستانت. احنا عندنا كيل كو سوا x appartient à 1 3 جي دو مثال مدام اف دو جي دو 1. مثلا تنجم تاخذ جي دو 1، تنجم تاخذ جي دو 3، تنجم تاخذ جي دو بوتيتر حاجه اخرى اوضح. احنا شنو باهي خلينا نجربوا جي دو 1 تو تفهم كلامي. جي دو 1 شنو باش تعطينا؟ باش تعطينا اف موان 1 دو 3 بلس اف موان 1 دو 1. لاني حاسبه اف موان 1 دو 3 ولاني حاسبه اف موان 1 دو 1. باهي نجم نحسبهم ينجموا يوصلوا لي. عندنا اف موان 1 دو 2 مادام هذيك حسبناها بكري نجموا نخدموا جي دو 2. تري بيان. فوالا هذا هو باش نستغل هذه اف موان 1 دو 2. ما نعرفش عطاوها لنا غاديك. دونك شنو باش نحسب توا مالا؟ جي دو 2. جي دو 2 باش تعطيني f moins 1 de 4 moins 2 plus f moins 1 de 2. g de 2 égale قداش 4 moins 2؟ ما هي 2 هي. معناها f moins 1 de 2 plus f moins 1 de 2. هاي نفسها بالضبط ليماج، معناها 2 fois f moins 1 de 2. دونك وال f moins 1 de 2 قداش لقيناها؟ نرجع شوية نشوف ال f moins 1 de 2. سبناها وحطيناها انكادغية. هاي ال f moins 1 de 2 0. Voilà. Donc 2 fois 0 باش تعطينا 0. Voilà. 2 fois 0 égale 0. مادام لقينا g de 2 égale 0 معناها g de x égale le g de 2 égale 0. معناها quel que soit x appartient à 1 3 g de x égale à 0. La constante طلعناها بإيماج d'un point.
image d'un réel من l'intervalle. Ainsi, f moins 1 de 4 moins x plus f moins 1 de x égale à 0 signifie f moins 1 de 4 moins x égale à moins f moins 1 f de moins x. 1 de x. Voilà. هذيك الريزولتا. نواصلوا petit c. فما شكون يحب ياخذ البارول في البيتي سي؟ تحب نكمل معاك ما دام تشوف شكون ياخذ؟ لحظة سينو تو نرجع لك. باهي. الياس يا الياس. مدام بالله حبيت نسألك حكاية ساعة. يسأل. في البي كنا نجمو زاد نعملو بون، هي باش تجي أطول شوية، نجمو نعملو ديريفي ومن بعديك البريميتيف ومن بعديك نبينو اللي هي تطلع كونستانت. تنجم معناها تعمل الديريفي تاعها هذه الكل وتبينها هي نفسها جي بريم. اما من بعد يلزمك تبين اللي هما عندهم لا ميم كونستانت، معناها عندهم نفس ليماج. خاطر الديريفي نتاع هذه ايكالا جي بريم مش معناها هذه ايكالا جي. باش ترجع تخدم كيف بالاف موان 1 دو 2. فوالا يلزمك تبين اللي عندهم ان بوان فيكس ان بوان كومان مع بعضهم. نجم بيان سور. باهي تكمل معانا توا البيتي سي. باهي ميساج. Montrer que la courbe CF-1 de F-1 admet un centre de symétrie que l'on précisera. نعملو pour tout x appartenant dans le domaine de définition. Oui. 2a moins x appartient au domaine هذاك ولازم نطلعها. قداش الأ باش نعرف اللي هي appartient ولا لا عاد؟ لازمني نفيق بيه لهنا centre de symétrie شنو؟ باش نجم نطبق الديفينيسيون. دونك احنا شنو عندنا f-1 de 4 moins x égale à moins f-1 de x. تشبهشي هذه شويه هكا نتاع للغوتونون نتاع السونتر دو سيميتري. نجمش نردها f-1 2 fois 2 moins x égale نورمالمون في الحقيقه عندي 2 بي هكا ولا معناها عباره 2 fois 0 moins f-1 de x. دونك هذه هي نفسها هذه صحيت. فوالا دونك لهنا عنا شك هذه البوان de coordonnées 2 0 est un centre de symétrie. Juste نثبت توا في 2a moins x كما قلت انت. دونك معناتها كان مشينا للتيوريم عملناه بالمقلوب. صحيت exactement. دونك تو باش نقولوا vérifions que oméga de coordonnées 2 0 est un centre de symétrie de la courbe CF-1. Alors, كيفاش on va vérifier؟ On a 2 points à vérifier. أول حاجة نثبت في 2a moins x يعني 4 moins x. هذه يلزمني نبينها est-ce qu'elle appartient à un 3. كيفاش نبينوا لي 4 moins x appartient à un 3؟ احنا ديجا خدمناها قبيلك باللي خدمناها صحيح. اي خدمناها عملنا ليماج دو l'intervalle de la fonction u. دونك نحطوها مثال ديريكتومون كاني واضحة. سينو هاي معناها تنجم تاخذ الاكس. الاكس وين هي الاكس لهنا؟ في الان 3 الموان اكس موان 3 1 ب ويغال وال4 موان اكس باش تولي لنا موان 1 لهنا باردون من هنا هاك جات ال4 موان اكس appartient à l'intervalle 1 3. هذيك l'explication كار ب ومن بعد شنو نثبتوا توا في الاف دو 2a moins x اللي هي ايفيدونت هيا f de 2a moins x اللي هي f de 4 moins x égale moins f moins 1 de x d'après petit b. Ainsi, oméga de coordonnées 2 0 est un centre de symétrie de la courbe CF moins 1. Voilà. On dit dire que CF admet un centre de symétrie que l'on précisera. مش يكون l'antécédent تاعو. اش معناها l'antécédent تاعو؟ معناتها الاف دو كيش تحط الاف دو 2 مش تلقاه الاف l'antécédent f de a est égal à 2. Ouais. f de 1 égale à 2, f de 0 égale à 2. f de a est égal à 2. معناتها مش تلقاها 0 2. ولا لا هي c'est une déduction, c'est une déduction
par raison de symétrie, madame la courbe CF-1 a un centre de symétrie de coordonnées de 0, la courbe CF admet un centre de symétrie de coordonnées le point oméga prime, اللي هي S delta de oméga اللي هي 0. Voilà. Juste par symétrie, madame. Par symétrie, par raison de symétrie. Donc, comme CF-1 admet, une déduction, de 0, un centre de symétrie admet oméga de 0, un centre de symétrie, alors CF admet un centre de symétrie, je n'en sais mis oméga prime, اللي هو S delta de oméga, avec delta بتبيع Y égale à X. Ainsi, oméga prime de coordonnées, madame l'image de oméga par rapport à la première bisectrice Y égale à X, باش تتقلب X في Y ou Y في X باش تولي oméga prime 0, 2. Et le centre de symétrie de la courbe CF. حبوش نعملوا لها démonstration montrer que مش لازم déduire كيفاش نبينوا 0,2 un centre de symétrie de F. نرجع للفونكسيون هذه معناها هات نثبتوا ترى. بون احنا لهنا دونك خدمنا هذه الخدمه هذه خدمناها par raison de symétrie. احنا لهنا كتبتها par raison de symétrie. La courbe, comme la courbe F-1 admet un centre de symétrie, alors la courbe F admet un centre de symétrie, ou l'image de l'oméga. Voilà. Mais sinon, nous faisons à la question montrer que 0,2, oméga prime 0,2 est un centre de symétrie de CF. باش نعمل 2a moins x, يعني 2 fois 0 moins x, يعني moins x appartient à l'intervalle moins 1,5, 1,5 واضحة خاطر l'intervalle il est centré en 0. يبدا intervalle centré en 0 donc واضحة. Sinon باش تاخذوا x entre نفسرها ما يسالش. donc le moins x باش ترجع كيف كيف. voilà كيف كيف moins 1,5 1,5 ومن بعد نحسبوا ال f de 2a moins x. يعني لازم نبين اللي f de 2a moins x égale 2b moins f de x. هذه الكيستيون. معناها f de 2a moins x يعني لازم نبين اللي f de moins x égale الb هي 2 معناها 2 fois 2 4 moins f de x. فوالا قاعده نفهم في الكيستيون راه مازلت ما بديتش نخدم. نحسبوا الاف دو موان اكس ونشوفوها تطلع لنا 4 موان اف دو اكس ولا لا، ولا نعملوا اف دو موان اكس موان هذا الكل ونبينوه يقال زيرو. كيف كيف راه تنجموا تخدموا بالطريقه هذه. موان 4 بلس اف دو موان اكس يقال زيرو. الا تخدموا بهذه تخدموا بهذه بلس اف دو اكس بلس اف دو اكس. صحيت. نشوفوا الاف دو موان اكس. ها باش نبدا بهذه انا. اف دو موان اكس باش تعطينا 2 plus sinus pi fois moins x, يعني moins pi x. Alors la fonction sinus est une fonction impaire, donc je نخرج le moins لبرا. sinus moins pi x تعطيني moins sin pi x. احنا نحبوا نوصلوا لوين؟ نحبوا نوصلوا لل 4 moins f de x. نحب نظهر ال 4. donc شنو نردها 2 هذيك؟ نجم نردها 4 moins 2. donc شوالي لي 4 ونحط le moins en facteur وتخرج لي بالضبط 4 moins f de x. D'accord. هاكا بدينا بالf de moins x لقيناها égale à 4 moins f de x. alors الكونكلوزيون نتاعنا معناها بينتها من غير ديدكسيون. هاكا خدمناها بالديدوير احنا بالسيمتري وخدمناها ديمونستراسيون باش هاكا تذكرنا شويه لا فونكسيون سينوس سي اون فونكسيون امبير كيفاش نبينوا السونتر دو سيمتري. دونك اوميغا مش هو نفسه لو بوين دانفليكسيون اللي حكينا عليه من الاول بالكل، هو نفسه راهو لو بوين دانفليكسيون. Donc, هي 0,2 et le centre de symétrie de la courbe CF. Oméga prime 0,2 هو نفسه le point d'inflexion ظهر لي سميناه A احنا، هو نفسه le point A. باهي